المهم هي اول حصيله اللي تكون نحاس باينة. هي هادي، ها هي. يا فيديل، ها هو. المهم بداية موفقة. كاين واحد الإشارة زوينة 65، عمرها تكون شي عملة، تكون شي نحاس. نحاس. دراري هي أول عملة صوروها. ها هي. درهم عطاتني بحال الإشارة حتى هي ديال النحاس. يلا الإشارة هنا، الكاميرا خدامة. المهم الخير، نشوف شنو الإشارة عطاتنا. باقا الله تكون شي عمرة يا ربي. يا قصي حاجة قرطاسة كبيرة. ترى هي واحد البلايصة هنايا زوينة، ها هي بحال لابطة، نقلبوها نشوفو شنو كاين. لا تخرج شي حصيلة زوينة. يلا سقيع. شوف واحد الديكور تبارك الله، فكرونا فكرون ديال وليد ما شاء الله. الدراري واخيرا وقيلا طحت على عمله، ها هي. اوه شحال حفرت عليها، ما عرفتهاش ديالاش، بانت ليا مبغيتش نقرب ليها تنهزها معاكم مباشرة. اوه يا سلام يا سلام، السكة الشريفة كي باقي جديد، اللهم بارك. 20 فرنك العز توب، هيا 20 فرنك مغربية مباشرة. ايوا الحمد لله. سير من قبيلة انا 1371. يلا بيس الدراري. المهم حنا جينا في الاخر ديال الفيديو، نتمنى يعجبكم. المهم هذه دويره صغيرة في رمضان، رمضان الصراحة تيسخسخ. المهم حصيله لا باس بها، حيت خدمنا شي ساعتين ديال الوقت تقريبا. هذا تشوفوا كارتوش ديال قرطاس. باك ديال الحمام 4 ريال. هاد الصدافه فيها اللعيبة و20 فرانك ديال السكة المحمدية الشريفة. المهم بعد الدين بعد souvenir، مبقاوش بلاش. يلا les amis، نتمنى يعجبكم الفيديو، والفيديو الجاي ان شاء الله. Peace. المهم les amigos، هذا ال partie الثانية، جينا حنا دابا الغابة ديال السهول، اللهم بارك. كاين 9 واللي زوين جينا في الجو ديال الشتاء. كنت باغي شحال هادي ندير هاد التجربة، ها هي كتبت جاب الله ما شداتنيش في الطريق. داير الاحتياط بعدا ديالي ونديتيكتيو في الشتاء، واخا هكاك جينا ما بقاوش بلاش. المهم ال matériel، وغادي نمشيو دابا نديتيكتيو ونشوفو شنو لقاو اليوم. يلا الدراري peace. واحد اول اشاره، بسم الله يفتح يا رزاق، نشوف شنو كاين. كان السي ديالنا اش كيدير؟ تابعنا فين ما مشينا، ماشي مشكل. ما هو بسم الله. شنو هي هادي؟ شنو لقيت؟ النحاس. ياه كديرة. المهم بقاو معانا تلقاو شي لعيبة أخرى. Peace. الدراري هاهي واحد العملة باقي ما جبتهاش، نوريها معاكم. صور هنايا. عرفتي عطاتني إشارة ديال الالومنيوم. اوه واو واو واو، هاي ما ديالاش هادي الدراري، ولا عملة. اول مرة غادي نلقى هاد العملة. Peace عز حتى لاخر الفيديو نوريكم شناهي هي. شناهي هاد العملة هادي؟ فيها النجمة وثقوبة من الوسط. يا الحمد لله. 205 سنتيم، 25 سنتيم كديرة هادي. واقيلا حيت تيقصقبوها من الوسط تبقاو يجمعوها في الخيوط وتيديروها في الجيب باش ما طيحش ليها. الحمد لله الحمد لله. انت باش تقيس هاد العملات القدام ديال البلاد، عرفتي تقيس بحال هكا تيرجع بك التاريخ اللور. سبحان الله العظيم. عز peace. بقاو معانا، بقاو هاد البلاصة غتكون زوينة ان شاء الله. حتى هاديك الحفرة اللي حفرت هنا لقيت فيها هادي ديال المكانة سميتها كيما هي ولا ما عرفت شناهي. هاي ديال المكانة. ترى واحد الاشارة هنا ديال 80 قليل فاش تطلع ليا، ولكن تتكون اغلبية ديال القصدير. غنشوف اوه الدراري ما شاء الله ما شاء الله. هاي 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 وقيله خاتم الدراري. واو واو، باش يصوروا التليفون. عز العز، نتوما شفتوا كلشي قدامكم. ها هو الدراري واحد الخويتم وعلى المباشر. يا بسم الله يا بسم الله يا بسم الله يا فتاح يا رزاق. ها هادشي عطاتني اشارة. واو كيشبري شش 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 على نقرا ما شاء الله. ها شنو نقرا هذا ولا حس بيض ولا ما؟ ها انت صحتو تيبان جديد. اللهم بارك. حصيله اليوم ولا اروع الحمد لله. هانت استوى بوحدك في الغابة، يا سلام. Peace. دراري واحد الاشارة هنايا المباشر عطيني اشارة ديال النحاس. داك الخاتم زوين اللي بقيت سبحان. اوه اوه يا سلام. حملي خاتم قلبت بالله ديال النحاس. صاحبي يا خاتم، ماشي مشكل ماشي مشكل. الدراري واحد البطونة ديال العسكر في النجوم لقيت انا. اوه شنو هي؟ ها 25 سنتيم كي دايرة، بحال لقيت صغيرة. دايرة ماشي مالها كنبعزها ولا ما نعرفش، فيها داير بها خاتم. 25 صغيرة داير بها خاتم. يا سلام زوينة، عطاتني واحد الاشارة في شكال حتى للدار ونقيها ونوريها لكم. الدراري ها هي واحد العملة باش نجبدها واقيلا. ها هي شتيها، ها هي. اوه عاوتاني ديك عمله متقوبه. شت البلاصة سبحان الله فيها هاد النوع ديال العملات، طحت في شي بلاصة تاريخية. هي ما عرفت شنو فيها، شنو هي فيها والو. المهم بقاو شوفوا لقينا شي لعيبة اخرى عاوتاني. قلبوا هاد البلاصة مزيان هنايا، ما كنت مشيت لهيه ما لقيت والو. دابا نجي لهاد البلاصة هنا، وقيلا كانوا مجموعين هنا ولا شي حاجة. عاد بان ليا واحد الواد لهيه نقدر نمشي ليه. الدراري ها هي من بعد ما بدلت البلاصة، واحد الشجرة غادي مع شنو ضربها رعده ولا واحد العملة من قبيلة. ها هي حتى هنا، هي اوه عاوتاني. يا سلام يا سلام، 25 سنتيم. المهم الدراري تقولوا لي التاريخ ديال هاد العملة، انا عاد نمشي نقلب عليها، ولكن حتى نتوما لا شفتوها خليكم تبحثوا شوية. في هذه فيها نجمه سداسيه، الاخر لقيت فيها نجمه خماسيه. المهم بيس. واخيرا سداسيه. أو الله، ها هي. تنقول صافي مبقيتش نلقى السداسيات. يا بيس. الدراري هاي واحد العملة صفراء، شنو هي هادي؟ شنو هي هادي؟ جدريان. قلت لي صفرا، سحاب لي اصفراني. هاي جدريان، بقينا حدا هاد الشجرة. المهم les amigos، جينا في الاخر ديال الفيديو، وهذا الفيديو غادي يكون واقيلا جامع جوج ديال الفيديوهات، غابه ديال المعمورة وغابه ديال السوق. المهم نشوفوا الحصيلة ديال هاد اليومين. رمضان تيسخسخ الصراحة. المهم شوفوا الحصيلة، نبداو هذه هي الحصيلة متواضعة، اللهم بارك. لقينا هاد الخويتيم هذا ما عرفتش واش نقرا ولا خفيف ولا inox. المهم هذا les cartouches، هذه ولات هي العدوه ديالي في الغابة، تضرب تتعطيني اشارة النحاس، نسحب ليا شي لعيبة. هذه الحصيلة الاخرى اللي لقينا، وهادو اللي كنت ديال الحمام، هاد اللعيبات هادو ما ديال هنا ماكينة، وهاد ال bouton ديال العسكر شفتوه، واللون طبيعي ضروري يكون سميط، هادشي اللي كاين. اما الحصيلة كنا لقينا هاد اللعيبة ديال المكانة، وهادي ما عرفتهاش واش نقرا ولا غير مصايبه. ما عرفتش. هادي ديال النحاس، حديده النحاس السداسيه. شحال غبرات علينا السداسيه هي. وهاد العملة الرائعة 25 سنتيم الاولى، 25 سنتيم الثانية. هادو من العمل النادرة على ما اظن، قليل باش نشوف هاد العملات زوينين. والغريب لقيت هاد 25 سنتيم صغيرة، ما شفت خشية في خاتم ولا ما نعرف شنو. هاي راه فلوس هادي حتى للدار ونشوف واش هذا خاتم اللي داير بها ولا شنو. صيبها شي واحد. وهادي ما عرفت شنو هي، واش عمله ولا حديده ديال شي حاجة. و 4 ريال و 2 ريال. وهذه هي الحصيلة ديال اليوم. المهم الدراري ما تنساوش j'aime و partage الفيديو، وان شاء الله غادي نمشيو لواحد الغابة فهاد رمضان ان شاء الله. راه كانت الشتا في الاول جاب الله ما شداتنيش، وغادي نمشيو للغابه ديال الزعير ونشوفو تمايا عاوتاني، نشوفو الحصيلة كيفاش تكون. يلا peace.